لهفة الشوق وأوهام الخيال، طول لندن يطوي البعد لا منها شرى، جاء من اليابان بفريص عند ابو جمال، ما بعد طبق كفراتها الاربعة ذرى، لاستدارة نظرة الشوق به مع كل جال، واحتمت نظرة قدمه وجيته من ورا، كم جنح الليل لونه وتمثاله مثال، اكتبه واقراه للي كتب واللي قرا، حرفا للي اكتبه بالعكس واقرا حرف دال، زاوية 90 في ملعبنا في قلت او علامة صح في دائرة حل السؤال، وادري ان اللي ما يكتب ولا يقرا درى. فكرة كروزر وتصميم لكسوس كرنفال، احتفالية اوساكا بنوبل يا ترى، كان مكيته في قصور الوليد ابن طلال، وكان شاشاتها تشغل بديوانه وزارة، وبسواريه الرياض طلونها هلال، ما اشتغل بها مكفن عليها مزوره، مركب اللي ما دخل دون قيمتها ريال، ما يدور مكسبه كل ما باعه وشرى، اشهد انه مركب العزة وانه راس مال، لا بدل ما جوب ولا طرالي ما طرى، وبنت خيوط الشبك في السما بعد الزوال، واقبلت شهامه الليلة وعيوني ترى، وانطوى ثلثين الليل وثلث لا يزال، ونام ثلث المدينة وثلثين القرى، ليلة فيها توجد وفيها بري حال، ما العين من شقاها يفارقها الكرى، واشتغل ومرايتين اخذت وضع اعتدال، وارتفع زيته وبنزين بخاخه جرى، وانحرف في الخط كانه يقول الليل طال، بعد ما قدم ووخر ولفه وديور 4 كيلو من خريص ياخذها شمال، واعترضه مخرج الوصل للشرق وسرى، كله المشتاق من جور وقته وضيق بال، كانه يحذف المواتر على دربها ورا، القلوب الخضر تضمى ويسقيها الوصال، والجفيه تقطع القلب من سبع العرى والجفا والحب، هذا حرام وذا حلال، والهجر 3 أيام جور ومنكره، والوصل يطوي عمر الجفا طوي الحبال، بين عين تسهر وبين جرح ما برا، كلها سبة نوف مديرها الجبال، حبه بغيابه ما هو مديره، عيط موس دونها الموت ورهاب السلال، جد اللي ينطح القومه لا رد البرا، والله هم عادل الصبر من دونه مجال، ما القلب لو بغى يحتريها ما احترى، ابرك الحزات ليل ما هو مثل الليال، لا ضحك وجه الفرح وانكسر وجه السرى، يا عساني ما خلا وعدم ذاك القبال، والله يحيي قباله عدد حب الثرى، والله انه ما يطيح الشجاع من الرجال، كون عند عيون حواء مفتوق الدرس.